اهلا بيكم في حلقه جديده من فرق نقطه. التوقف يعني طول قوي، مش عارف، الواحد زهق، وحشه الدوري الانجليزي، وحشه الدوريات كلها. قلنا نتكلم عن المنتخب بعد خلاص ما صعدنا. 12 نقطه معاك، جايب 10 جوان، ما دخلش فيك ولا جون، فحاجه كويسه. فهنتكلم كده سريعا، فيلا بينا نبدا. نتكلم عن اول ماتش اللي كان على ارضنا. يعني شفنا، يعني هو مفيش حاجه تتكلم فيها ككوره، يعني المنتخب كان لعبه عادي جدا. بس لعيبه موريتانيا والحكم، حكم الرايه كان ضارب حاجه تقريبا. اي كوره، هو خلاص مفيش فار، تمام. انا مش متضايق ان مفيش فار، بس مش طبيعي اي كوره تقوم رافع الرايه قبل حتى ما اللعيب يستلم. يعني اصبر طب شويه وبرفعها في الاخر يا سيدي، لما يضيعها ولا لما يجيبها برفع الرايه اقول اوفسايد. انما حرفيا في كور اصلا مش اوفسايد، الحكم ما بيستناش، والحكم التاني بيصفر على طول، ما حدش بيصبر على التاني. وفي نفس الوقت لعيبه موريتانيا بدات بقى تسخن، ومش عارف، خناقه مع رامي ربيعه، خناقه مع تريزيجيه. اللي هو يا جماعه انتوا، يعني انا اسف، يعني موريتانيا مش للدرجات دي، يعني انت على ارضنا وعمال تزعق وتشخط في الحكم ومش عارف ايه. حاجه غريبه قوي الصراحه، وخصوصا يعني ان احنا عرب زي بعض وكده. اجمالا الماتش الاول كان فيه حاجات كويسه، هو جون تريزيجيه بس، غير كده لا. الجون التاني اللي هو جون صلاح، يعني الفينش يعتبر عادي، ما فيهوش اي حاجه يعني، بس كهجمه الهجمه كانت كويسه الصراحه، والثرو كان حلو من مروان عطيه. ومروان عطيه برضو بصراحه يعني في المنتخب بيبقى جامد قوي، يعني يمكن بيبقى جامد اكتر ما بيلعب في الاهلي. هنتكلم عن الماتش التاني، يعني برضو ما كانش فيه حاجه قوي، هو بس ابراهيم عادل جاب جون رهيب يا جماعه، الولا يعني نفسه يحترف، واحنا مقعدينه هنا غصب، وهو ما شاء الله عليه يعني قاعد وبيلعب ولا اكنه مارادونا. جاب جون جامد من نص الملعب، يعني استلم على طول، ما استناش، ما حتى لسه ما فتحش عينه كده، لا هو لف شاط خلص الماتش. ماتش كان رخم اصلا، ماتش كانش فيه لعب قوي، يمكن الجون جه من حل فردي كمان. ف ابراهيم عادل يعني لعيب جامد بصراحه، واعتقد الفتره الجايه لازم هو اللي يشارك بقى، بدل ما نشوف تريزيجيه والناس دي. من هنا بقى نروح للماتش التاني، لما اصلا التشكيله اتغيرت. انت في الماتش الاول كنت بتلعب ب4، الماتش التاني انت لعبت يعتبر 5، باتنين وينج باكس، محمد حمدي واحمد عيد. يعني كخطه هي خطه كويسه، انا مش متضايق خالص من الفكر ولا حاجه. فكره ان انت تفتح بوينج باكس عندك ويبقى في عرضيات وكده، ده شيء كويس جدا. بس بقى هنا في مشكله، انت عامل تخطيط للماتش كويس، بس انت مختار لعيبه مش كويسه في الحته دي. يعني انت احمد عيد ده لسه صغير في السن، 23 سنه، صاعد من المنتخب الاولمبي. فكره ان انت تخليه يفضل دايما فاتح الخط، يعني الواد جه في نص الماتش مش قادر يتحرك، نفسه بيتقطع، ومع ذلك كمل لحد الدقيقه 90 ولعب الماتش اللي كان على ارضنا. ف مش عارف، يعني كان ممكن يبقى في اختيارات تانية، مثلا عمر كمال، عمر جابر، محمد حمدي، ايا كان. ماشي يا عم، اهم لعيب في مركزه دلوقتي في مصر، واحسن باك عندنا وكل حاجه. بس هو ادواره ما بيعرفش يعملها، يعني عرضيات محمد حمدي لا مش حلوه. وفي نفس الوقت لما بيخش في العمق وبيبقى عايز هو يجيب جول ما بيعرفش يفنش. طب احنا استفدنا ايه طيب؟ فانت خلاص صعدت، الموضوع خلص، عندك ماتشين، الراس الاخضر وبتسوانا. الماتشين دول تدور فيهم على باك يمين وباك شمال. عندك عمر جابر ناحيه اليمين، وعندك عمر كمال ناحيه الشمال. انا مفيش حد في دماغي دلوقتي، بس انت المفروض بقى كجهاز فني تدور على باك شمال يعمل اللي انت عايزه، لان محمد حمدي مش كويس، ولو حتى الناحيه اليمين محمد هاني رجع ولعب هو مش كويس. فيا تختار حد من دلوقتي، تبتدي تبص وتشوف وتعرف، تشوف ناشئين بقى، تشوف لعيبه مش ظاهره قوي مع فرقها، تشوف لعيبه دكه، ايا كان تتصرف انت جهاز فني بقى ايه، شوف لك حل في الحته دي. لان انت لو هتكمل كده وهي حاجه كويسه، انا مقتنع ان احنا لو كملنا كده ممكن ناخد البطوله عادي، بس تدور لك على اتنين بيعرفوا يلعبوا بالادوار دي، مش مجرد اتنين وخلاص. وبما اننا صعدنا فخلاص، يعني اتمنى من كابتن حسام يجرب لعيبه بقى. عندك حمزه علاء في حراسه المرمى بدل الشناوي، يعني انا نفسي اللعيبه اللي احنا بناخدها دايما زي الشناوي، زي صلاح، زي تريزيجيه، خلاص ما تاخدهمش، كده كده انت خلصت المهمه. تاخد بقى اللعيبه اللي انت راكنهم، زي ناصر ماهر، ابراهيم عادل، مصطفى فتحي،
تجرب كتير. حمزة علاء ممكن يلعب عادي الماتشين دول ما فيهاش مشكله. يا سيدي مش عايز حمزة علاء، ممكن تجرب مصطفى شوبير، ممكن تجرب عواد. عندك حلول كتير، مش لازم تاخد الشناوي اصلا، تسيبه بقى يستريح. نفس الكلام زيزو مثلا الناحيه اليمين، عندك مصطفى فتحي ممكن تسيبه يلعب. ناصر ماهر انا شايف ان هو لعيب مهم في المنتخب ولازم يشارك، لعيب عنده حلول كتيره. ابراهيم عادل مش محتاجين نتكلم، هو الراجل بيثبت نفسه كل مره بينزل فيها. بس فهي الفكره بقى من الماتشين الجايين دول، انت ما تمشيش بنفس النهج اللي انت بتمشي بيه، لا احنا عايزين نشوف لعيبه اكتر، بحيث ان احنا لما نروح البطوله يبقى عندنا حلول، مش معتمدين على 2 3 لو اتصابوا اوف ايه ده هنعمل ايه الدنيا خربت. لا، عندك لعيبه صغيره حلوه لسه صاعده المنتخب الاولمبي، عندك منه حسام عبد المجيد، انت خدت منه احمد عيد. اتمنى نشوف تجارب كتير الفترة الجاية والتوقف الجاي يعني مع المنتخب. ومن هنا بقى عايزين نتكلم عن حاجة صغيرة كده. سام مرسي كل مرة بيطلع حجة تانية ان هو ما يروحش. اخر حجة ان هو اصل هو ما بيعرفش يتكلم عربي. يا جماعة احنا مش قاعدين في تالتة رابع يعني خدوا يعني خد سام مرسي، لقيته مش فاهمك، لقيته وحش، لقيته مش عارف يلعب، مشيه ما تجيبوش تاني. قول ده لعيب ملط مش عايزه في المنتخب تاني، مشيه. انما جو ان انت مش عايز تاخده ومش عايز تجربه اصلا، ده كده ظلم ليه اولا، وظلم لنفسك، لان انت يبقى عندك لعيب بالكواليتي العاليه دي وانت مش عايز تستخدمه او مش عايز تستفيد من امكانياته. فالراجل كابتن فريقه ما بيخرجش من الملعب، بيلعب في الدوري الانجليزي، بيعمل كل حاجه في الكوره تقريبا في فرقته، يعني يعتبر هناك من اهم النجوم. لازم الفترة الجاية نشوفه على الأقل الماتشين دول. بعد كده يا سيدي مش عاجبك خلاص شكرا، مش عايزينك يا سام تاني، انت لعيب سيء، انت مش فاهمنا اي حاجة، قول اللي انت عايزه بس جربه، وحش خلاص وبس. دي كانت نهاية حلقتنا. متنساش تعملوا لايك وشير سبسكرايب، وان شاء الله الحلقات بقى هترجع عادي بعد التوقف فانتسي، ونتكلم عن البريمير ليج والجولات. استنوا حلقة الفانتسي يوم الجمعة. بس ده كانت نهاية حلقتنا، اشوفكم الحلقات الجاية.